هذا البرنامج يأتيكم برعاية الوسيط الرقمي لبيع وشراء العملات الرقمية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة قناة السماء والتعليم وقناة توصيات مجانية. أولا أعتذر عن هذا الغياب، يعني بسبب امتحانات إخواني في الله، لذلك تأخرت في طرح هذا الفيديو. المهم، أدعوكم للانضمام إلى قناتنا قناة توصيات بيتريكس للحصول على آخر التوصيات في العملات الرقمية. كما ترى الحمد لله على كل شيء. آخر التوصيات التي 90% منها تحقق أهداف مثلا هنا الحمد لله. وترى آخر الأخبار كما ترى، وأيضا هنا ثم اليوم عندما إلى جروب المناقشات الرقمية الخاص بقناة توصيات مجانية. كما ترى الحمد لله على كل شيء. معظم الإخوة يعني يسألون ويتم إعطائهم جواب في نفس اللحظة. أي استفسار، أي سؤال، أي تحليل، سوف يتم إعطاؤكم كل شيء. سوف تجربوا بتسجيل الفيديو. كما وضعنا قناة جديدة توصيات بنون، سوف تجدون رابطها تحت الفيديو. كما أدعوكم عفوا هذه كما أدعوكم الانضمام إلى صفحتنا في تويتر توصيات مجانية للحصول على آخر الأخبار. أيضا كما ترى الحمد لله على كل شيء. وهذه صفحتي لمن يريد التواصل معي أو متابعتي، سوف تجدون كل روابط أسفل الفيديو. في هذا اليوم أريد أن أنقل لكم يعني الأخبار التي كانت في أسبوع ونصف، حيث تم رغم إغلاق الحكومة الأمريكية وتعليق عمل لجنة البورصة الأمريكية. الإغلاق الجزئي الذي جاء بسبب عدم حصول الرئيس الأمريكي على تمويل لبناء جدار المكسيك، خبر طريف. لكن أما موعد قرار صندوق البيتكوين OTF لن يتغير، سيبقى في نفس الشهر القادم 27 من شهر في هذا التاريخ، يعني 27 من الشهر القادم إن شاء الله، يعني لن يتغير الموعد. كما تم للأسف تأجيل هارد فورك إلى 27 فبراير أيضا بسبب وجود ثغرة أمنية، مما أدى إلى هبوط ثمانية كما ترون للأسف من $150 إلى 118. كما أن أعلنت أحد الشركات أن معدل تقلب سعر البيتكوين انخفض بنسبة 98% على أساس سنوي، وهذا أقل بكثير من تقلب سعر شركة أبل وأيضا سعر شركة أمازون. كما أدعو الإخوة للحذر من موقع بيرات باي لتحمية التورنت، حيث هناك برمجيات تستهدف ذلك الموقع تؤدي إلى تعديل البيتكوين، تعديل العملات الرقمية بدون أي مخرج. أنصحكم بتحميل هذه الإضافة نوكوين، حيث يمنع المواقع من تعديل البيتكوين العملات الرقمية عن طريق موارد جهازك للحفاظ عليه. كما ترون هناك أيضا ولاية وايمونغ الأمريكية تمهد طريقة تشريع البلوكشين وتصدر قانونا تنظيميا لها، وهذا خبر جيد إن شاء الله سوف يتم رفع سعر البيتكوين به. يعني هناك العديد من الأخبار الإيجابية أخواني في الله كما ترون. وأيضا شركة النفط الكبيرة شيفرون وتوتال وريلاينس تستثمر في منصة نفط قائمة على البلوكشين، وهذا خبر جيد. وهناك من الأخبار منصة بيت ميكس، وهي السبب في انخفاض السوق بسبب تلاعبها. تغلق حسابات عملاء في أمريكا وكندا بسبب الغضب التنظيمي، حيث أن هيئة البورصات الأمريكية والكندية تلاحق هذه الشركة لأنها غير مسجلة عندهم حسب الخبر. وهناك أيضا خبر رائع، بيتريكس تطلق التداول خارج الأسواق، التداول بين الطرفين بدون ثبات الأوامر. كما ترون أي منصة تدخل تجد هناك أوردر بوك، أي طلبات البيع والشراء لا تمر إلا عبرها. بيتريكس سوف تقوم باستهداف الناس مباشرة بدون الحاجة إلى الدخول إلى المنصة، أي سوف يرتفع التداول في الأسواق إن شاء الله بهذه الطريقة. كما أن شركة بينونس قامت بإكمال الحلقة السادس، وهو أحرقت حوالي 9.4 مليون دولار، أي ما يعادل 1,623,000 دولار من العملة. وأيضا ICX سوف تطلق منصة مركزية خاصة بها كعملة التورن. عملة ICX يعني عملة رائعة، سوف أوريكم إياها. عفوا إخواني في انقطاع الفيديو.
كما أخبرتكم عملة اي سي اكس إن شاء الله سوف تطلق منصة خاصة بها مقابل عملة ترون. صراحة عملة ايكون عملة رائعة وقوية جدا، يعني العملة التي ينصح بها للتخزين على المدى المتوسط والطويل، يعني على مدى يعني من 9 أشهر إلى سنة أنصحكم بها. صراحة عملة جيدة وقوية جدا، كانت قد وصلت إلى حوالي $12 في بداية العام السابق. كما هناك أيضا عملة باندي إكس تطلق تفاصيل حول الهاتف الذكي الجديد الخاص بها، خاص بالقائمة على البلوكشين. نعم هي سوف أوريكم. هناك أظن هناك خبر في تويتر أظن. عفوا نعم. كما ترون هناك تفاصيل حول الهاتف الذكي قائم على البلوكشين. كما ترون هي في دولة البرازيل. وليس هناك معلومات حوله، ولكن المهم يعني الخبر يعني فجر الدنيا. سوف يتم إطلاقه تم إطلاقه للأسف في يوم 19 و 22 أي قبل يوم. هاتف قائم على بلوكشين وما إلى ذلك، لم أعرف ما يعني، فقط يعني مشروع قوي صراحة. يعني سوف يكون لا يوجد حاليا أي هاتف مبني على بلوكشين، سوف تكون باندي إكس هي الأولى. وأيضا هناك منصة بينونس تزمد بعض الأموال المسروقة من منصة كريبتوبيا، حيث أن نتيجة أن استهداف موقع كريبتوبيا حيث اختراقها مجال منصة لا يمكن فتحها، حيث هناك بوادح حول هناك نصب من طرف المنصة، ثم لا زالت هناك يقولون أنهم يحققون ما إلى ذلك، ولكن حسب القول معظم الناس يتهمونها بالنصب على الأعضاء، حيث كانت هناك تحركات مريبة لعملة الإثريوم. المهم حسب قناة بينونس جمد بعض الأموال المسروقة سيتم إعادتها بعد انتهاء التحقيق إذا كانت الأموال تنتمي إليها. كذلك هناك منصة بينونس أطلقت منصة جديدة لشراء العملات مقابل عملات نقدية تستهدف 58 دولة. للأسف فقط دولة عربية واحدة من بينها وهي الإمارات العربية المتحدة، هي الدولة الوحيدة التي تم قبولها في تلك المنصة، أي معظم الدول العربية لم يتم قبولها، فقط دولة الإمارات العربية المتحدة. المهم سوف أعطيكم أخبار بعض العملات التي قمتم بسؤالي عن مشاريعها. أول عملة معنا هي عملة ليفريو. صراحة عملة مشروعها ليس مشروع قوي، ولكن يعني أعجبني أنهم يستهدفون طائفة من اللاعبين، يعني أنهم يعطون مكافآت للاعبين. تلك الأشخاص يطلقون عن أنفسهم جيمر، أي كما تعرف الذين يلعبون فورتنايت وما إلى ذلك يكون همهم الألعاب فقط. المهم إعطاء مكافأة للاعبين بعملتهم، حيث تقوم اللاعب بتجربة لعبه وإعطائه مكافأة. مثلا يقوم اللاعب بتجربة لعبه وما إلى ذلك ويعطي رأيه فيه ويتم مكافأته، يعني مثل استقصاءات الرأي. فمن الألعاب المشهورة المتعاقدة معهم هي لعبة باتلفيلد، يعني هي لعبة مشهورة، يعني وصلت ربحها إلى أكثر من 158 مليون دولار فقط في أول أسبوع من إطلاقها. والعملة الثانية التي طلبتموها زيريكا، يعني صراحة مشروع قوي وأعتبره من العملات الرائعة للتخزين، يعني لا خوف عليها، حيث سوف تطلق قريبا بلوكشين خاص بها. عملة زيريكا يعني مشروعها باختصار هو تسريع شبكة البلوكشين. معظم الأشياء التي تعاني من شبكة البلوكشين هي بطء، حيث قامت بعمل ماينت في شهر 3 من العام السابق ل 10,000 تحويلة في الثانية ونجحت، وقامت بعمل ماينت في الشهر السابق في شهر 12 من العام السابق ل 100,000 تحويلة في الثانية، وستقوم بإطلاق مشروعها في أقرب وقت إن شاء الله. عفوا إخواني. المهم والعملة الثالثة التي كثير يسألني عليها TX. إخواني في الله هي حاليا لديها انقسام حول بيتورنت. لمعرفته يمكنكم مشاهدة هذا الفيديو. نعم هنا كيفية الحصول عليه والمعلومات شاملة عليه. هو موقع دروب، يعني أي حامل درون سوف يحصل على العملة في ارتفاع حاليا، يعني 748 كما ترون.
موجود على أغلب المنصات. 3 منصات دعمت الإيردروب على حد علمي هي بينونس وهوبي وأوكي إكس، وهذه من المنصات الكبرى الثلاثة الأوائل، لذلك سعرها في ارتفاع. هذه العملة جيدة للتخزين، لا أنصح بالشراء حاليا حيث نصحنا بها عندما كانت في 400 وبعنا في 700، ونصحنا بها مرة أخرى في 720 في 680 وبين 720. المهم حاليا ليس في نقطة الشراء، إذا كنت تدخل يعني على مسؤوليتك. المهم يعني مشروع سبب ارتفاعي حاليا هو بالتورنت، الإيردروب خاص بها والمنصات التي تدعمها. كما ترون سوف يتم يعني إضافة توزيع العملة الشهر القادم إن شاء الله. كما ترون أوبت أيضا دعمت بالتورنت، منصة كورية. كما ترون هنا أيضا يعني يتحدث حول ثقة مؤسس بينونس، يتحدث حولها أيضا. كما ترون أيضا هذا الشخص لا أعرف صراحة من هو، يتحدث أيضا عليها، قال لي نعم يعني حولها عدة أخبار. كما ترون أيضا هوبي منصة عملاقة تدعم الترون أيضا، يعني هي عملة جيدة سواء للتخزين. أيضا مصوالت أيضا هذه المحفظة تدعم بالترون، هي عملة رائعة للتخزين وأيضا للتداول. حاليا لا أنصح بالشراء بها لأنه يمكن أن تهبط في أي لحظة، يعني انتظر انخفاضها، ولمن يريد أن يخزنها. هذا كله يعني عملة قوية صراحة إخواني، يعني أنصح بتخزينها على المدى المتوسط والطويل، يعني من سنة إلى سنة ونصف، حيث هناك أحد المحللين يقولون أنه يمكن أن تصل إلى $2، لكن متى فأنا لا أعلم. العملة الثانية التي سمعنا الكل أيضا هي السيكون. سيكون يعني مشروعها هو التخزين السحابي، تخزين سحابي صراحة التخزين السحابي يعني واسع، يعني من تيرابايت أو 2 تيرابايت بتمرخص. مثلا مثل جوجل تعطيك 1 تيرابايت مقابل $10، سيكون تريد أن تعطيك 10 تيرابايت ب$2. المشروع قوي على المدى الطويل، يعني 2020 2021 عملة قوية إذا كنت تخزنها على المدى الطويل جدا، يعني من 2 إلى 3 سنوات. عملة رائعة صراحة، يعني قوية، وموجودة أيضا على أغلب المنصات يمكن لكم مشاهدتها. كما ترى أوكي إكس، بينونس، بيتريكس، بورنياكس وغيرها من المنصات المعروفة. منصة أوبت الكورية يعني منصات فقط الكبرى. وعملة الداتا التي سألني على أحد الإخوة، هذه الداتا هي باختصار هي تريد حماية المعلنين. مثلا أنت صاحب شركة وتقوم بعمل إعلان، تريد حمايتهم من زيارة الروبوتات. بعض الأشخاص يعني يستعملون روبوتات برمجية لمساعدة الإعلانات والربح منها بدون وجود زيارة حقيقية، وهذه تسبب خسارة للمعلنين تكلفهم حوالي 16 مليار سنويا. وكذلك تخطط لإعطاء المشاهدين يعني نحن دفعات لجعلهم يتوقفون عن استخدام منع الإعلانات مثل هذا، يعني أدبلوك. يعني المشروع صراحة لا يبدو لي بالمشروع قوي، لكن صالحة للتداول، يعني يمكن لكم شراؤها يعني صالحة تقبل شراء ب22 وبيعها على 23 وهكذا. يعني صراحة إخواني الأخبار أقوم بترجمتها من الموقع الرسمي، لا أعطيكم شيئا من عندي، أقوم بالدخول إلى الموقع وأقوم بترجمة الأخبار حرفيا، يعني كما ترون حرفيا من الإنجليزية إلى العربية. كما ترون هي هنا 4% من المعلنين يخسرون 16 بليون كل عام، يعني لا أعطيكم شيئا من عندي. المهم العملة الأخيرة هي باندي إكس يا إخواني في الله، منذ مدة نتحدث عنها. مشروعها هو توفير الحلول اليومية التي يمكن استخدامها في عالم العملات الرقمية، حيث تأسس في هذا العام. يعد هاتف بلوكشين الذي أطلقه قبل أيام قليلة من أهم المنتجات اللي قدموا المشروع حتى الآن. ولكن ليس هذا كل ما قام به المشروع، هناك أنشأت أجهزة ذكية يتم استخدامها في المتاجر والمحلات التي تتطلع إلى البدء في قبول العملات الرقمية كخيار الدفع. في الأسبوع السابق أظن تم إجراء أول عملية شراء تم صنعها باستخدام العملة الرقمية الخاصة
باندي إكس في النرويج في الدول الاسكندنافية. يعني هذا يعني مشروع العملة باندي إكس يعني خزنها وقم بتخزينها في بينونس للحصول على الإيردروب. يعني سوف تكون هناك يعني عدة أخبار حولها في المستقبل إن شاء الله، يعني للتخزين على المدى الطويل، يعني يسبل عليها. يعني حاليا في ثمن أظن 13 ساتوشي في إكس إس. كما ترون ها هي 13 ساتوشي، يعني ثمن مناسب للشراء والتخزين. كما ترون هي في المرتبة 55 حول قيمة التداول حول العالم. سوف نرى حاليا يعني أهم أخبار، أهم مشاريع ستقوم بها العملات. هناك عملة الواف سوف تطلق لعبة جديدة كما يقولون هنا، يعني في 23 من الشهر أي اليوم. هناك أيضا كومبليت كونفيرمنت أظن ملتقى للعملات، سوف تكون شركة مع العديد من العملات. هناك أيضا مشروع آخر للويف، أيضا ويف كلينت، لا أعرف أظنه برنامج أو ما إلى ذلك. هناك أيضا مشروع السايكوين جو بوكس ألفا رياليز، لا أعرف صراحة ما هو هذا المشروع، ولكن المهم أظنه إصدار جديد في 1.4.0، أظنه إصدار جديد. وهناك غدا إن شاء الله بحول الله سوف يتم إنشاء منصة باكة المنتظرة. المنصة تكون مدعومة عن طريق البيتكوين، نسأل الله أن تكون خير على البيتكوين كما ترون، حيث الكل يتطلع حول هذه المنصة. أنا صراحة شخصيا لا أظن أن سوف يكون لها تأثير كبير، لأن التأثير سيكون فقط عن طريق شخص واحد، وهو إطلاق صندوق البيتكوين، هو الذي سوف يؤثر على العملات. هنا أيضا سيتم إطلاق يعني داتا، يعني أرقام باكت سوف يتم إصدارها وكل شيء. يعني الداتا هو النظام كما ترى، يعني كما ترى كل شيء هنا. كما ترى معظم المشاريع هنا فقط يعني تكتبون اسم العملة سوف تصعد إليها. سوف أقوم بكتابة مجموعة من العملات التي طلبتم منها مشاريعها. أول عملة هي الإثريوم، أيضا هناك عملة ستيلر التي طلبت مشروعها، وأيضا عملة ترون، وأيضا طلبت عملة الآي سي إكس. نعم، وهناك أيضا عملة زيليكا. يعني أنا فقط أقوم بإعطائكم المشاريع التي قمتم بطلبها. المهم سوف نرى، عفوا سوف نضيف أيضا البيتكوين، هناك مشاريع حوله. نعم هكذا ونبحث. عفوا كما ترون مشاريع البيتكوين هي باكت لانش، وهناك أيضا الإغراق الشهري، هذه حاجة معروفة بعد يومين. هناك سناب شوت حول الإكس ال إم، أي هناك تصوير لقطة الشاشة حيث هناك فورك، يعني كل حامل لإكس ال إم سوف يحصل على توكن إكس ال إم فور فري كما ترى مجانا. لا أعرف صراحة المنصة التي تدعم، ولكن سوف ننتظر. وهناك أيضا هذا الملتقى، نعم الملتقى راكم في ألمانيا للبلوكشين بشركة 5 عملات زيرو إكس وأراجون وغيرها من عملات الإثريوم. سوف يكون يوم 29 و 30 من هذا الشهر إن شاء الله في برلين عاصمة ألمانيا. هناك أيضا هنا سنابشوت في 28، والفورك سيكون في 9 من الشهر القادم. ستيلر فورك سوف نرى هذا الفورك، عفوا ننتظر قليلا. ستيلر فورس بوث قال لك أن سوف ستيلر فورس إكس ال إف هارد فورك أوف ستيلر، يعني كل حامل لعملة الإكس ال إم سوف يحصل على عملة الإكس ال إف مجانا بمقابل واحد. مثلا لديك 200 إكس ال إم تحصل على 200 إكس ال إف كما ترى. هي صراحة عملة الإكس ال إم جيدة للتخزين، يعني العملة التي ننصح بها على المدى الطويل. عملة قوية جدا، وهي تعتبر منافسة للريبل كما ترى في المرتبة السابعة. كان وصلت المرتبة الرابعة ولكن خفض قليلا، ولكن ما زالت في ثمن مناسب للشراء والتخزين.
المهم سوف نكمل الأخبار. وهناك أيضا بالتورنت الإيردروب المعروف في يوم 11 فبراير مثلا سوف يتم توزيع أظن 10 مليار و809 مليون بالتورنت، أي 1.1% من كمية المعروض. إخواني في الله، أحدهم سمع أن الإيردروب عبارة عن 100 مليار قطعة. نعم، ولكن لن يتم توزيعها كلها، حيث لا بد أن يحتفظ الفريق المطور عليها، ولا تتوقع يعني أن يرتفع ثمنها، لأن المشروع مازال في بدايته. يعني مع الوقت وللحصول على العملة فقط تابعوا الخطوات في هذا الفيديو. يعني فقط تفعيل حسابكم في بينانس بالوثائق وستتم إعطاءكم كميتكم من العملة. عفوا سوف نرى. هناك أيضا إيثر دنفر، لا أعرف صراحة ما هو، هذا مؤتمر أو ما إلى ذلك. دنفر هناك مؤتمر نعم في 15 و 17 فبراير من الشهر القادم. هناك أيضا مجموعة من المشاريع، يعني إغلاق الشهر بيتكوين 22 وأيضا عفوا. وهناك أيضا فوق الإيثريوم الذي تم تأجيله 27 فبراير، وأيضا بعض المشاريع خاصة بالبيتكوين كما ترى. الحمد لله كل شيء. هذا كل ما يدعم فيه، مدعوكم الاشتراك في القناة وانضمام وتفعيل الزر وانضمام قناة التليجرام. سوف تجدون الرابط كله أسفل الفيديو. السلام عليكم.